السلام عليكم، معكم بتاع فين سيف الدين. يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده الدرس الثاني من كورس جرامير بروجريسيف نوفو ديبيتون، الجرامير للمبتدئين ان شاء الله. زي ما وضحت لكم في اول فيديو، مهم جدا عندنا تدوس لايك، سبسكرايب، تشجع زمايلك، خلي الفيديو ده يوصل ل 100 لايك. دونك نيميرو 2 ان شاء الله. داكور، بفكرك طبعا الكتاب ده موجود على الجروبس بتاعتنا على التليجرام، هسيب لكم الرابط بتاعه في اول كومنت. زائد طبعا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب طبعا لبقيه المنصات بتاعتنا على اليوتيوب او او الفيسبوك او التيك توك او الانستجرام. الحاجات دي بننزل عليها كونتنت محترم جدا جدا جدا. نيميرو 2 il est grand elle est grande. لو احنا ركزنا في الفيديو الاولاني قلنا il والال ده اسمه ايه؟ برونون. جميل جدا. ساعه لما احنا جينا قلنا الجو والتو والال والال والنو والفو والال افيك اس والال افيك اس. لو انت ما اتفرجتش على الفيديو الاولاني هسيب لكم في اول رابط. داكور جميل جدا. il est grand il est ايه؟ grand. حلو جدا. elle est grande elle est ايه؟ grande. ممتاز جدا جدا جدا. اذا verbe être دايما بيجي مع دي ايه؟ adjectif. qu'est-ce que ça veut dire l'adjectif؟ ايه هو الادجكتيف؟ الادجكتيف ايه هو؟ الصفه. ايه ده سيف، ده وسيم، ده سيف جميل، ده سيف انتليجون ذكي. دي مش نرجسيه ولا حاجه، ولكن انا بفهمك الجزئيه دي بنقولها عليها ايه. يبقى verbe être بعد كده ايه؟ adjective. وخلي بالك تركيبه مهمه جدا، هو الفيرب الوحيد اللي ينفع معايا اجيب معاه صفه. يبقى الصفه دي بتيجي مع مين؟ بعد النو او بعد فيرب être. يبقى فيرب être انا اسف لو خطي وحش عشان انا بكتب بصباعي ده. داكور. ايه؟ adjective. ممتاز جدا جدا جدا. تعال نشوف هنا مثلا نيميرو 1. يبقى في نص تاني هناخده ان شاء الله. لا ديسكريبسيون. لا ايه؟ ديسكريبسيون يعني ديسكرايب يعني انا بوصف. انا بوصف دي، بوصفها. انا بوصف اللابتوب، انا بوصف الماوس، انا بوصف التليفون، انا بوصف واحد صاحبي، انا بوصف واحده صاحبتي، انا بشوف. خدت بالك اللي هي الصفه. انا بوصف حاجه، بوصف الحد اللي قدامي. حلو جدا. تعالوا نشوف مثلا، هتبص هتتضح اكتر واحنا بنحل. عندنا ولد، ده الولد الامور الجميل، ودي البنت الاموره الحلوه جميله، مش قرعه طبعا. يلا ادي البنت وادي الولد. ممتاز. ولد يعني ايه؟ ماسكولا يبقى اختصاره الام، بنت فيمينا يبقى اختصارها الاف. اذا لما اجي اشوف الام والاف ده اختصار لايه؟ لماسكولا وفيمينا. اذا ده ايه؟ ماسكولا وفيمينا. ماكس ايه؟ اتوديون يعني ايه؟ طالب. الله، يبقى لازم اعرف. حلو جدا الطريقه دي. اتوديون. الي انجلي ده انجليزي، الي جران ده كبير، الي بلون يعني ابيض، الي جون يعني شاب. ممتاز. تعالى بص بقى الناحيه الثانيه مع البنت اللي هي ايه؟ اتوديونت زودنا الاو، الي انجلي زودنا الاو، الي جراند زودنا الاو، الي جون زودنا الاو، الي بلوند زودنا الاو. اذا يعني عقلانيا كده انا عرفت اللي مع البنت بزود حرف الاو. ممتاز. الله، يبقى ماكس étudiant anglais grand blanc jeune féminin étudiante blonde anglaise blonde jeune. حلو جدا. يبقى مع البنت بضيف الاو، مع الولد بسيبها زي ما هو. لو احنا خدنا هنا il est étudiant il est étudiante زودنا ايه؟ الاو. الايل طبعا للبنت الفيمينا، وال للولد الماسكولا. نكمل هنا زي ما احنا قلنا كده. فيمينا ماسكولا وفيمينا دي adjectif des adjectifs. et nom de profession هناخد اسماء الشغلانات او اسماء الورك. داكور. الحاجه الماسكولا هنشوف احنا بنحولها ازاي. قال لك اول قاعده اللي هو الماسكولا بنضيف له او. زي ايه مثلا؟ il est étudiant étudiante، grande، marié زودنا الاو متزوج، jeune وايه؟ pas de changement لا تتغير. لا تتغير. يبقى اذا الاو على fin او لا تتغير. يبقى لو او اخرها ما بنزودش عليها حاجه. داكور. هتقول لي طب ماريي على فان او. لا يا حسن، دي اسمها ايه؟ او اكسنت ايجو. او اكسنت ايجو مختلفه تماما عن الاو. او اكسنت ايجو اللي هو دي، اللي هو ده كده تختلف تماما على الحرف ده. داكور. الناحيه الثانيه الاو ان، لو الكلمه جت على فان او ان بضيف لها او ان. ايجيبسيان
مصري. إيجيبسيان مصرية. ألجيريان جزائري. ألجيريenne جزائرية. d'accord. Il est italien italienne. ليسيان ليسيان. إذا أنا ضفت إيه؟ الإن والأو مع الفيمينا زائد الأو والإن طبعا بتاعت الماسكولا، يبقى أنا بعمل دبل الإن والأو. لي فينال على fin النهاية الإس والدي والتي sont muets، يعني إيه؟ لا تنطق، ما بتتنطقش. او ماسكولين يعني مثلا il est anglais، الله grand intelligent مع الفيمينا elle est anglaise grande intelligente، يبقى انا طبعا مع الفيمينا ما نطقتهاش مع الايه؟ مع الماسكولا. ممتاز. وخدنا طبعا الجزئيه بتاعت البرونونسياسيون. il est anglais il est amusant amusant d'accord il est لا هنا بقى الايه ده حرف عطف و d'accord. فاقول intelligent يبقى il est anglais il est amusant مستمتع. اولها ايه؟ فويل. ممتاز. et intelligent ذكي. d'accord. تعالوا نحل. lisez compléter et transformer. ممتاز. John est étudiant. Anne est étudiante. Oui il est. انا بعمل هنا بقى ايه؟ presentation، بعمل présentation، يبقى il est او il est بستخدمها علشان اعمل ايه؟ la description، بوصف. il est intelligent intelligente. il est intelligente ما تنساش la lésion. il est un étudiante. ممتاز. John est anglais زودنا الاو. il est anglais. il est anglaise بقى زودنا الاو عشان في منها. ممتاز. blonde il est blonde. jeune il est jeune. oui il est jeune. ممتاز. انا عاوزك تحل دي وتحل دي كمان. d'accord. حلها. 2. Pipe, d'accord, et Martin. Il est petit, il est vert, il est amusant, il est très intelligent. هو ذكي وamusant ملح، وvert لونه أخضر، وبوتي صغير، ومارتن يعني فضائي. زاز يبقى هي إيه؟ مارتن زودنا الأو الإن أو. d'accord. Petite أو، verte أو، amusante أو، intelligente أو. d'accord. ممتاز جدا. إيطاليان يبقى هي في منها يبقى ال. il est. ممتاز. étudiante برضه بنت. mariée برضه بنت. فرنسي لا ده ولد. شينواز ده بنت. دي بنت سوري ده بنت ازاي؟ دونك سامباتيك هنا على اصلا في الاصل او مع الماسكولا، يبقى هل هنضيف او؟ لا مش هنضيف او. قلنا اللي الكلمه لو على فيها او بس ما تضيفش الاو. بلون يبقى ده ولد، يبقى ايه؟ بلون عادي. d'accord. طبعا دي كيستيون فيفرمون براحتك. vous êtes blanc ولا blonde ولا grand باردون ولا grande ولا petit ولا petite؟ الاسئله دي طبعا انت اللي عاوزك تجاوبها. تجاوبها كده. وسلام لو انت عاوز تعمل فيديو، لو انت حابب تعمل فيديو وتنزله على الجروبس بتاعتنا على التيك توك، مش التيك توك، على الفيسبوك. وكده الفيسبوك هقابل الفيديوهات بتاعتك طبعا وانت بتعمل برزنتيشن في الفيديو في الجزئيه دي. يعني لو بنت مش عاوزه تظهر بشكلك ممكن تحطي دايره كده على وشك عادي. d'accord. حبيت كده اكون معاكم ان شاء الله. هنكمل دلوقتي حالا، ما تروحش في اي حته. هندخل على الجزئيه رقم 2. يلا بينا. دونك تعالى بقى نركز في الجزئيه الثانيه، مهمه قوي لا تقل اهميه عن الجزئيه الاولى. والدرس ده عاوز اقول لك على حاجه، لو انت ركزت فيه قوي هتنقل مستواك من حته ثانيه خالص. صلوا على النبي. لو انت لسه ما عملتش لايك دلوقتي حالا انزل اعمل لايك دلوقتي واعمل سبسكرايب كمان. masculin et féminin. des adjectifs et noms de profession. الشغل بقى، الشغلانات. الاو الان بنضيف لها بنعمل دبل ان و او، يبقى on يبقى bon bonne. il est bonne. والبون هنا ايه اصلا؟ adjectif. اذا كل الكلمات اللي هنا ايه؟ adjectif. il est personne. mignon لا لطيف. d'accord. il est mignon. mignon. والجي سو ne prononce pas mignonne. وخلي بالك الجي لو جه وراها ان ما بتتنطقش. الجي
plus N se ne prononce pas. ها الاو والار بتحول لايه؟ الاو accent grave R عاوزك تردد ورايها R ها aîné étranger étrangère boulangère ها infirmier infirmière ممتاز جدا جدا جدا. heure او d'accord زي مثلا serveur serveuse زودنا ايه الاس. خلي بالك الاس entre deux voyelles se prononce ايه؟ زد se prononce ايه؟ زد. طب لو دبل اس بتساوي اس واحده بس عادي ماشي. على الله اشوفك بتنطقها زد داكور. يبقى الزد لو هي اس واحده entre deux voyelles ما بين اتنين فويل. يعني هنا مثلا في الاباجور وهنا الشجره لو هم دول فويل فانا الاس فاقول ايه؟ ز. طب لو اتنين اس لو اتنين انا وجنبها اس تاني هتنطق اس عادي داكور. ممتاز جدا. يبقى ايه؟ monteur monteuse heureux heureuse سعيد ممتاز. d'accord devant trice زي مثلا il est acteur actrice ممتاز. étudieur éditeur éditrice agricultrice ممتاز جدا جدا جدا. ما عدا بس طبعا exception يعني exception. chanteur chanteuse. certains professions ne changent pas au féminin. بعض d'accord البروفيسيون ما بنغيرهاش زي مثلا professeur غيرنا بس طبعا السجل في الاول الجزئيه اللي في الاول il est médecin écrivain auteur ممتاز. اخر حاجه معانا طبعا في الجزئيه بتاعت النهارده قبل ما نحل وخلاص الفيديو كده خلص الحمد لله الحصه الثانيه خلصت. mais on rencontre de plus en plus souvent يعني ايه؟ il est professeur écrivain ايه تاني؟ auteur. ممكن نزود الاو تاكيدا داكور. adjectif irrégulier طبعا الادجكتيف irrégulier beau belle طبعا جميل جميله. gros grosse الاس شفت نطقنا ايه؟ اس. vieux vieille كبير كبيره اللي هو راجل كبير راجل مسن مثلا. gentille والاي ال او داكور gentille اي مش بنطق ال خالص. blanche السي اش انا حاسس ان احنا دخلنا على كورس صوتيات برونونسياسيون بس الحاجات دي مهمه جدا تكون عارفها داكور. صلى على النبي يلا بينا. طبعا هنا طبعا الجزئيه سهله هنا. بولونجير زودنا الار. fermier poissonnière زودنا الاو. طبعا بنشيل الجزئيه دي طبعا ونزود الجزئيه بتاعتنا. danseuse serveuse ممتاز. présenteuse acteur actrice. خلي بالك فين لو هنا في chanteur chanteuse خلي بالك اللي ده فيه الاكسبشن. بروفيسور عادي او ممكن نضيف الاو. عاوزك تحل دولت داكور. مش انا هحل كله طبعا عاوزك انت اللي تحل عاوزك انت اللي تشتغل. ميسيو مثلا كذا إلي بولونجي يبقى ايه؟ مدام كذا إلي ايه؟ بولونجير بولونجير ممتاز. بو يبقى بل. جونتي ممتاز الفيمينا داكور. او سوريونت un bon chiguri داكور مش مهم نحل ده اصلا. بس كده نكون خلصنا النهارده الحمد لله داكور. لو عندك اي كيستيون اكتبه لنا في الكومنتات طبعا ما تتكسفش ابعت لنا عادي. اهم حاجه الجزئيه اللي احنا قلنا لك حل عليها حل الجزئيه دي طبعا وحل الجزئيه دي واكتبهم بايدك وابعت لنا على الجروب بتاع التليجرام او الفيسبوك. خلي في كوميونتي كده نشوف الناس اللي انتوا شاطرين قوي. شكرا لكم سلام.